بسم الله الرحمن الرحيم. شد شد اشرب. المنامة هي بيدها. جمعة جمعة ما خفانيش. هذاك ابليس عليه النعمة. يا شبيك يا ودخل لداخل برد عليك. كمال بايك رجع لصنعته التاي والنوم. طلعك انت من المكتب ويحب يخرج حورية ويخدمها عند الناس. وانت باش تجي تسكتي ليه؟ ما سكتش، اتكلمت ما سمعنيش. ما نخليش يعاودها المرة. نكلمه عن الخدمة وهو يهيش. هاك النهار قلت له هاي بلادنا بدت تزهى وتتحرك وتقشعت الضبابة وهبت نسمة الخير، اتوكل على ربي مع الناس وهو كان يعقل. حورية يلزمها تكمل قرايتها. لا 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 لا. هيا ندخلوا ليك الصقع كاسح الليل. لازم تقلب الدنيا على الصباح يا اخي، ما تهزعيش وانت تلافي تلافي كي النحلة. علي علي علي، فز النهار راح، نادي يستنى فيك، ما تخليش الراجل يستنى. فز تفز دق الباب معاه، بالك ربي يحن عليك. هو هكا كل صبح وانت واقفة عند راسي تغردي كيلوغرام باش نزل وما نزلش. ارتاح، هز عليا قهوة من قدامي. الله لا تهرب. اكي ما زلت عليا ساعة تو. ما شربتش، الله لا تهرب. تعطيني لونجيدو، رجعتني لونجيدو، خلينا نحرق الجواز نتاعي. قلت لك مانيش شارب. جالو جيد. كمال ولدك خرج يخدم. وليدي كيف عاد خرج مع النجم. البخار باش يقضي علي. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، وين حطيتي القهوة؟ هاني بحذاك. الحيط خارج منه برد كسكاكين، لا يفيد فيه لا ملح ولا زربيه. زربيه؟ وين الزربيه؟ والقهوة تو هذه قهوة. ماني شاهد نحس في روحي. كل يوم وانت تحس في روحك في حاله، ما نعرفش وقتاش يجي النهار اللي تفز فيه وحدك. قولها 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 يا اخي، الخدم مكدسه وانا قاعد نتفرج. نبهت عليك ماك العام وعدتيش تجيب لي على الخدم. خينا صغير. يا ولدي اللي يلوج على الخدمة يلقى. هي تو نخلقها أنا. تصورها. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. ما كفرتش. سز الهادي راهو يستنى. ما قلت في الاوتيل حاجتهم خدام. هو جاي. لا ما قلتش. برا دق الباب معاه، شكون يعرف؟ في حتى الوقتاش وانا نخدم البرا والداخل، وبهدي طاحت وبنتك كبرت ومصاريفها زادت وولدك تهد حيله وانت قلبك بارد وحاشي راسك في مغارة ونايا. تعايري فيا ولا واش؟ ها؟ اتكلمي يا اخي، تعايري فيا. ما عايرتكش، نحدث فيك برك. اشرب شوية زيت. الله لا اشرب، اسمعيني مليح. اليوم الطفل ما يلزمهاش تمشي تقرا، خليها تقعد هنا شكون يعرف. حورية تقرا. في بالي تقرا، قلت خليها. ما فهمتكش. بس لازم تفهميني يا بس من قدام. اسمع نقول لك. إيه. بنتك رايحة تهديك. إيه. باش تهز معاها التبسي وقلنا للمكتب. إيه. المعلمة حزبها الاخرين. إيه. وزينت بيهم زينت الطبخ. بيهم القاسم. بالله خليني نتكلط انا الصباح. حورية راهي تحب معلمتها ياسر والمعلمه. ايش بيك يا مرة؟ ايش بيك ما هبلتي؟ ايش بيك؟ ايش بيك الخبر؟ حورية ما هيش باش تقعد في الدار، حورية يلزمها تمشي تقرا. وعاد الجبل باش يتقلب على راسه، والعيون باش تنشف، والطيور باش تبكس، وكسور الفرنان باش تترسق. عاودي واش قلتي؟ ما سمعتش انا. قلت لك حورية ما هيش باش تغيب اليوم، يلزمها تمشي تقرا. الطفل بطلته من القراية وكلاها في عظامه، هي لا، ويزيك من الغلط راجل. وليتنا هو اللي غلط، ولدك ما نطردوه. طردوه. طردوه. ما هو انت اللي تخدم فيه، حتى ضاع، حتى كلاها في عظامه. بالله ان شاء الله من. ان شاء الله نرجع وما نلقاهاش هنا. بالله لا تبعد من قدامي، تبعد من قدامي. ارقد بنيتي، مازال بكري. لازم هو انت واقف فيش عجب. بايك مازال راقد السالم. ها؟ خفتوا حسبوني ليه؟ ها؟ وين قفت؟ اليوم ناقص غاد ولا مفقيع خل علي. لا. ورا فاش من النوم خل علي. مريضة اليوم تمنك من المكتب. هيا معي معك. على هادي. خير عليك. نهارك طيب. هاي نقصد ربي هاي. كل ما نوصل الكياس نفرح. تعرف يا سالم كان جا جبل البفت نسيخو، لا جبل ما يتجفتوش. أنا مريضة كمان. شو قال؟ بغيت عادة في الجبل. بابا ما يبطلها. خوفنا هبط لنا قلوبنا. العبادة تعدي يا مسالم. هاي نعد. رد بالك. هاي يجرب رواحكم يفوتكم الوقت. نعيمة حورية ما هيش مريضة. هيا ما عادش بك. بك خليتيني راكدة حتى فاتني الوقت. يا اخي شبيكم اليوم؟ خير يا لميس. بخير. بخير يا لميس. بخير هات الطيب. الدخان بس يقضي عليا، اقضي عليه قبل ما يقضي عليه. ايش قال لك العساس هذا؟ قال لي غدوه في 6:30 تكون انت والهادي قدام لوتي. اي. انت هنا؟ اطلع كده. اخرج كلك هنا. يهديك انت، يلزمك تنسى. والله ما لك. علي مش قال لك عمار انا؟ قال لا يغد تاع 6 تاع الصباح تكون انت والهادي قدام لوتي. اي زعما صح. لو كان تطلع الخدمة عسى ويا حني ظل قاعد دفا والبراد يركرك لا تعب لا شقاء. يا هم قالوا حاجتهم بزوز خدامة في الاوتيل يمدوا ويردوا ويخدموا كل شيء لمدة شهرين وبعد شوف. لا يا حتى شهير يساعدني. والطفلة بنتي حورية وش بيها علي؟ أخبار يا نادي لابد جينا سرينا اليوم الهدي. أو جا أو جا. هو عمار. صباح الخير يا عمار. نهاركم طيب. يا جماعة سي جميل مش ناوي يدخل الخدام من العرب. قال حتى نحن قلنا، حتى نحن قلنا. ولحد الجاي مش مشينوش الحلوفة عمار. كان ثم الهادي خريج تو يجيك العاد وانه نوصيلك مع الهادي. وانت عليك. جيتش معنا حلوف الدور بدمك راك باش تموت بالبركة علي خويا. اسمع راني نعرف كلامك المرزي ونايم عندي وين يدور الشيل. اسي شيلي هب علينا يا سيدي، سخنا حتى هي فصلنا يبسها السقعة. هب هب علينا برك، خش علينا عمار وما تنسانيش كل سنة. تهمل هيك اللي يحب يحرك الدم ما يحيرش. الله يهدي مخلق. هاي هاي علي، الله يهدي مخلق. بر علي. هاي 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 بخاطرك يا حلوة عمار، خاطرك يا اجيب لي قهوة عشان تشرب. ما جاب جاي بكري على الخرايط. تو تنسحوا بكري. هو يمين شد جنب الكياس. طفاش. تماريش. خير. اجيب لي قهوة يا ولدي. قول له ياكل كيس مليح. وزيد سكر كلاس. بخير يا عم علي، بخير يا بنهيد. اتفضل اتفضل يا القهوة حاضر. ما تمشيش ليه هذاك حتى امه يبيعها. لا يا تو نبيع حتى روحي مش نبيع داده برك. صباح الخير يا لمين. اسمع برا برا تو نحس عليك، انا بحذا لمين. هاي نهارك طيب يا عم علي. يا سيد صباح الخير يا بنهيد. اتفضل يا القهوة. ما شفتش حورية اللي مش بعد؟ ليه نسيتي ما شفتهاش؟ وانتم مش شايفه حد؟ سامحيني انت. بابا قريبة يخرج من المكتب. يخرج. الهادي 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 الهادي. تحب تخدم على روحك؟ هي باهي ما نقدرش عرض المقصود الساقي تعرفها؟ نعرف هي ما فيها كان جديد. نعم قال لك يا سيدي يحب على واحد يراموني ليه الشمينيه نتاعو. ايوه ينظفها. اي اسمع السنة الكري الجديدة ضايع. اي قال لك شرى ارض كبيرة ياسر. انا عم ناوي يعمل فيها مشروع كبير. اسمع ومش هو وحده ذلك، قال لك معاه جماعة اخرين جاي يطلع على البلاد يحب يشوف الجو وكان هكا ناوي يستقر هنا. علموني دربوني لقنوني صرت افهم. علموني دربوني لقنوني صرت افهم. فانا اليوم مدينا بحياتي للمعلم. شكون يعرف بالك تتفرهد الامور. خلي ولادنا وبنياتنا يكبسوا ويرموا عروقهم في بلادهم وما تقلعهم رياح يا سي الهادي. ما هاني مش نمشي ندق عليه الباب. قسموا جابوا ربي يا المولد. تعيش يا المولد يا خويا تعيش. ما غير مزيان الهادي خيام رانا. بالعلم يبدو خلق أجيال تعلم. راديو هذا عم عليه. ايه اللي يشوفه يحقره وهو كالجن يجبد السند والهند. شوف وقت اللي قلت له وقت سيسكو ولا شوشو كذاك نتاع روماني، لا اول ما نعلم به جن نرقب صافي تقول فيه يتكلم بحذاك. تقول انت على خاطر نحن في جبل وعلي مالا وش بيه راديوني الوحيد هو القوي بالحرام الروادين الكل يشوف اللبره نتاعه. تحب فريد عم عليه؟ خلق عليه إذا حط صوتي صوت فريد الوحيد اللي نحبه ذوق البدن وينسيني وين قاعد ننقلده مليح. تحب نسمعك شوية؟ اي مرة تعرفها يا قلبي يا مجروح؟ بي مرة باهي. وحداني حعيش كده وحداني ولا اقول هي غرام كده من تاني. وحداني حعيش كده وحداني. علي بخير يا باي الهيد. ايش حاجتي بيك علي؟ ايه حتى انا حاجتي بيك يا عم علي ما تبعدش بعيد. باهي ان شاء الله خير. ها وشي حاجتي بيك جيتك باش تعاوني على جهران الحمينية. خبيني دبر مصروف النهار خير من بلاش والقاعد حداها الكلب. هاي نستكتب تو هذه نيتك الهادي فيها الصقع تحب تطلعني فوق الدار. ها لا نقص ميتري تاني ممسوس من ربي. مليح تو نطلعناها فوق الدار وانت اخدم نوطه في فم الشمينية. هاي ما تفنيش دوكان الصواقر تحب تكمل عليا بشميني عندها قرن ما تزهرتش. الله يهديك الهادي الله يهديك الدخان باش يقضي عليا. برا مشي شوف تلقاش واحد لك الذري خلي يعاونك. أنا بحدا الأمين كي تجي مروح تعدي عليا نروحوا مع بعضنا. نهارك زين. هبتي في البدون وارتاحي شوية هاني زيد. حتى لا يا عيني مصباح ينحمر فك كعبات البطاط. لبس عليك كي وينك؟ رجعتيني هما تتعدي تملي الماء بكري. ما هي حورية بنتي. وش بيها حورية لطف؟ حكي شيء فزت أمها عصمتني. لا مش كي عجبتيني اليوم يا نعناع. والله ما بيا شيء يا غالي. امبارح ما رقدتش طار عليا النوم عقلي سارح ومخي هو. والله حتى انا ما هزتني عيني كان بالسيف. برنية عرفتيها وبنتها هاك اللي عينيها خضر فضيلة اللي هاتيها تخدم في تونس. فكرتيها؟ ها هي تفكرت وش بها؟ وكانت تشوفيها تو نعناع خايف ما عدتيش تعقليها. الجلد على العظم ظهرها تحنق وهاك الشعر الخفيف ولو شعيرات والعينين الخضر ذبالو كيف ما تبنش عقاب خريف. رسول اخي مريضه كلالي موجود جماعة عمناول الباباه اخينا ما تكرعيه وقال لهم بنتي ما تتحلحز من هنا كان بنية في الشهر ونحب 3 شهور مصدقين. قالوا له عاد شبيه قرطس البناية واعطاها لهم في تونس. المياه خلصتها ثاني ومثلث، خدموها 3 ديار، الصباح عند العم، العشية عند الخال، وفي الليل عند الكلب. الغسمة مع الكلمة، والنهر مع الخزرة، والنوم غفوة. أيام صلى عليها ببيها صرمت سكراين خفيفة ريش كان تعبان ما عقليش. نعناع حبيت سامحني وليدي، غلطت فيك. الله غالب، وقيل اليوم ما عادش يجوا، اما غدوه لازم يظهر. احنا ما تفهمنا عم علي. بنت الحلوم عم علي، يا علي، يا علي، انا الابليس يا علي. يا وراه النحيفة يا وجام عليا يا ولا وكانك نجم يا زم وهيا يا ولا وكانك خويا يا وتوك العدويا يا وتشكي شكاية يا وتبكي بكايا يا وترحل من بيتك يا وتحط حذايا يا زم وهيا يا وراي نحيفة يا وجمال عليا يا ولا وكانك نجم يا زم وهيا. جيت كمان يلبس باس يا أمو، كملتيهم والاخرين بعتهم طلعتك مطلوبة يا أمو في العين تاعنا اللي يشوفها يدوب. الباهي يلزم وقت ووسع بال، هذاك علاش وليدي ما زلت ما كملتش. وحدك الحسينة. اي جاني لهنا، اي جاني لهنا. وش اللي سم؟ مالا انا ما عنديش معاكم كلام في هالدار. ماشي قلت لك يا الطفلة ما تمشيش من المكتب تقعد في الدار هنا. ها تكلمي، ما عندي ما نقول. عندك ما تقول لي، اما تعملي كان اللي في الراس نتاعك. وانت يا لاله عندك ركبين وهاربه جاي ليلى حبل، خليني نكتفها. لا الذي لا اله الا هو، يا مازلتي تعب في الخربه انا ما قلتك رجليك. وش اللي صار؟ انا نبليك ما يهتم بالزواج كان انتم، والله تو نكسر لك الظهر نتاعك. خليني نساعد قلبي خير من اللي مباصي نساعد فيكم انتم النار. هاي سما استاذ كيما كانت في الدار بالله اجري حسبني سبني وشبعت اليوم. اسمع كلام بايك. هنا العيش السعيد، هنا العيش الرغيد، هنا العيش السعيد، هنا العيش الرغيد، هذه حياتنا كل يوم عيد، كل يوم عيد. هنا العيش الرغيد، هنا العيش الرغيد. اسمع، كيف يعمل لك كيف لا ويبطلك من القراءة؟ قول لي وش نعمل؟ قولي له ما نبطلش، تو يقتلني، ما يعمل لك شيء، ما يقتلكش. اسمع، وعلاش ما نقولش خلي الهادي تو يكلم؟ وش فينا بها بنتي حتى الوقتاش؟ فهمتك؟ حتى الوقتاش بتبقي ساكتة؟ وش بيك اسلام؟ وطي صوتك وعلاش؟ فرق عطيها لاني شادينا بيها تمشي تنسى. حطها تحتك تقراهاش. ديما بردان عثمانة؟ بردان من رجلي. بردان من رجليك تحكي بيك؟ ما حد لكم حورية؟ لا نسيتي ما شفناهاش. اجلسي. جاتك حورية اختي، الورقة دي عطيها اللي نسيتي. الله عينكم نسويه. الله عينك يا غادي. الله يهنيك يا عمار. لاباس؟ الحمد لله. لاباس؟ لاباس. الدراري لاباس؟ الحمد لله. الهادي لهنا؟ لا لا، قصد ربي من الصباح. كوانين هايلين غالي يركبوا الكيف. هايلين اللي يعرف كارها مع عمار خوي. لازم يجي نهار ويعرفوا كارها. وقال لك توه المدينة طالبينهم ياسر هما والطواجين. كيف لحد اللي فات الطفلة نعيمة كسرت واحد وباعت واحد بسر الحق. اسمع يا غالي حنان، باش نقول لك حاجة وما تغشيش. بنتك مازالت صغيرة، عود يبعثي معاه خوها للطريق. أخي خوها قاعد مسكين، ما هو يلم في الفقاع كالذر الكل ويبيعوا فيه المال اللوتي. من اللي يروح من المكتب يشد سنة الغار ويبدا يلقط. يا غالي تجي الهادي قولي له غدوة على الصباح على الفجر يكون في جبل ثم مصيد تاع حلوف مع جماعة المال. ما تنسيش قولي له. راني وليت ما عادش نحب نقول له باب القسم هذا نحب نسده، نجي من وراه كان البلاد. تبدي الخير يا غالي، اللي فات مات. وليدك الله يرحمه هذيك اجله، والجبل ما دمنا عايشين في حشاه من داخل، يعرفنا ونعرفوه، يونس فينا ونونسوا فيه، يجرحنا ونجرحوه. ما تنسيش يا غالي، قولي لهادي بخاطرك. سلامتكم، مرحبا بكم سيدي، تفضل. الله يعينك. الله يسلمك. قالوا لنا ان انت ممكن تعاوننا باش تلقى لنا بنيه تخدم. هبي. قالوا لنا نشوفوا سي امين. لمين؟ مش امين مدام. مدام. قالوا لنا لحضرتك ولا سيادتك. لك انت. اي عليك انت، تعرف الديار الكل اللي عندهم بنات يحبوا يخدموا، يا عدا ولينا قصدنيك. اللي عندها قطعه ذهب يا مدام يأمنها عند لمين، والحمد لله حتى واحد لحد الآن ما رجع خير. ملا فما حويجة حاضرة. حاضرة حاضر بيك. دقيقة نسكر البوتيك وأنا جاي معاكم حالا. روحتي بكري؟ العشاء ما نقروش، المعلم عند السماء. هيا باش نلعب بالماء. عايش بنيتي بر بر. انت ولا لا؟ كلم كلم، مش ليك ساكت باكر. قدم قدم، مش بينا نقدم وتتوخر. قدم وينك؟ قدم قدم، مش ليك ساكت باكر. قدم قدم قدم، وينك؟ ايه يا هو الضوء وصل حتى لهناك. ها هاي مدرسة ومستوصف في بيت، الدنيا قاعدة تتبدل. باباي سعيد عندي هكا هرب فيها الغرفة في هكا شلت خمسة طلعات. باي سعيد، باي سعيد، على سلامتك، واش تحب على ناس؟ على سلمك. باي سعيد لهنا دبرت ليه affaire كبير. سعيد يخدم في الحضيرة، ما شفتاش وانت جاي؟ ما شفتاش، اما لا فهمت وياها، لكن غشيرة سعيدة. سعيد خدت سداية وتخدم على روحها هنا، ما عادش ماشية في تونس. طيب خاطر. فهمتوا ريفيو، نقولوا لهم يحطوا يديهم في الماء دقيقة تيجمدوا من البرد. شنو الشيء اللي جبت منها هذه؟ في قصة واحدة خلينا نقعدوا نعملوا في 30 كيلومتر. شنو قصة هذه؟ قصة يا حتى شيء عملها على قصة رقبتي. قعدنا في الاوتيل خير وجبت لنا طفله هذيك خير. يا حتى شيء في وجهك برك برك. اجد على اليسار. على اليمين على اليمين على اليمين. تصبح على خير. ايه والناس يعني وين يعني؟ لمين يا يعني؟ مسيك بالخير. مسيك. اسمع حاضر. اي جوني essentiellement من تونس. خصيصا بالذمه. وقت تشوف كهرباء وحدها ترعب. اي اي. كان داير بيهم هيك الحلوف عثمان السمسار. يهزهم للدوار الاخر. اي. خطبتهم من قدام عيني، جبتهم نجري لهنا. انت راكي باب والمال اللي ماشي للشجره الزيتونه ولا بيه. نقدم ليك في نص الزين. زارتنا البركة بيكم يا سيدي. تفضلوا تفضلوا. لا لا مش انت عم علي، خلينا لهنا. لا لا يظهر لي المدام هي تحكي معك خير مني انا. اي. مكي؟ عسلام عسلام، مرحبا بك يا مدام، مرحبا. المدام رفيع. اي نتشرفوا بك. ومسيك بالهنا خالتي نعناع. هاي تفضلوا تفضلوا تفضلوا. يا خوي مسيك، احنا جينا هوني على خاطر سي امين. لمين قالنا لي سيتك عندك بنيه تهني. حورية بنت عم علي وتهنيكم برك. ايه ذيك بيش حاجتنا احنا، تعرف احنا ما عندنا حتى حد في الدار، راهو عندي كان وليد في مصطفى راجلي. ربي يخليهم لك، ربي يخليهم لك. اسمع يا مرة، جماعة جو من تونس يحبوا على حورية، يضرب فيهم ناس مليح. ساعة الطفل ما نجموا يتهنوا عليها كان عندهم ام. تهنى، نعتبروها كي بنتنا. اي ولا اكثر. تهني يا خالتي نعناع، انا عمري ما حطيت طفله عند جماعة ورجعت. هاي نحلك الراديون، ها؟ نسمع صيته زهو. عفوا يا سيدي، حتى نبدل الامواج ونسمعك حويجه تاع خمسة. اباي اشبه اشبه عاكسه العشية. الراديون الغايب باش يربعني. لا متفقينش عليه. لا متفقين متفقين، خلي الراجل يتكلم. اي لا تفضل، نحن متفقين. هاو مش يجيب برك بوش الدار حورية. حورية وش بيكي خايفة حورية؟ صغيرة انت راكي مراومس. يا حورية كي تحبي تحكي علينا البراينية، تحبيهم يقولوا اللي نحن خافوا من تونس. هاي عاد بدي ذكر، هاي ما تخليهمش يستنوا. هاي هاي عاد لا والله كل شهر نجي نطل عليه وحتى امك كيف كيف. هاي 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 تبعي، هاي قد ساعتك حنا. هاي هذا 2 هذا 3 180 دينار. تعطيني توصيل؟ هي صح ليك مس. اجي معي السيارة. تعرف مين اللي دارك حلوة برشا؟ يا عندكم متحف؟ وش تبكي؟ اخي تونس تبكي هي. تو واحد يقول له راك ماشي تونس قالك يرقص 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 اللي عنها. اي راح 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 هيا هيا ما تحبيش ما لمي دفشاتك وقشاتك وتبعي. يا بابا ما نحبش يا بابا ما نحبش نمشي تونس. انت شفتيها انت تونس؟ تونس راهي جنة جنة. ما نحبش ما نمشي خليني هنا. اسمعي ما نقلعك من حيط وكركرك قدام الابراهيمية. عايشك يا بابا راني بلاش. هيا قول لي عمري. هيا قول لي يوم بنتي ما تحبش يا بابا خويا. هيا عايشك يا بابا. هيا قول لي ما نعرفش نخدم يا بابا خويا. سكري فمك تو سكري تبعيني ولا نكفك ونرميك في الكعب. راني بلايتك يا بابا. هيا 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 اتحركي. كله منك انت يا بنت الحلال. ليش بابا؟ نمشي تونس يا بابا. نمشي تونس. نمشي تونس. هاي امشي. نمشي تونس. حلو. لكن باش تشيخ اما خير واللي تقعد في الهم تو يزيد طول عليك وكل عيد يسيبوك وتروح كوني مرعى عايش بس او اهي تتهنى. عندي برشا كتب مليانين بالتصاور حتى في الليل نعطيك تتفرج فيهم. اي اي هنيني عاد بنتي جاي ما نوصيكش في الجاي راني مازلت صغير. استنى استنى او كان في تسقى التلاميذ. هي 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 ابوي عليك. هي ها اعطاك 100000 كيلو. هي هاي هي باش ناخذ منهم 20 كيلو. هي هي هاي وتهنى عليك. الدخان بس ياكل عليا. ما تبطلوش. تعال عليك يا سي محمد. ابوي ما قاعد تشوف فينا وش بيك يا سيدي داخل فينا؟ عسلامة نعناع. نعناع شبيك؟ فم ولا بيه؟ عم علي وين حورية؟ صار لها؟ نعناع قولي لي واش صار ليها؟ حورية هزاها. شكون هزها؟ هزاها لتونس. شكون هزها لتونس؟ مشات تخدم على روحها. مشات تخدم عليك، مشات تخدم على الكنز، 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 على الكنز. اسمع يا امرأة، راني تو والله بس. كيفاش عم علي؟ هذا كلامه وقرايتها؟ لا محسوب تو تجي طبيبة. تلقوها قرا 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 واللي بيع في العطب الا بالكياس. بالله ده حد ما يدري عليه حد. راي ظروف ظروف. وقتاش رجع؟ غير مشو. معناها جيت باش نعلمك اللي تحفة من التحف نتاعك خذيت جايزة 2000 دينار قيمتها، وفما شكون يحب يشري من عندك التصنيع الكل. أي موجي ناخذ على حرية. كنت حكيت أخيرا. لو طال نبيا ما يصير شيء، الحال الساعة ما تخافيش. باهي يضربك الساعة. قلت لي اسمها سبحان الله. لا اسمها سبحان الخلاق. زعما تجي معجونة دي؟ يا بنتي أنا معجونة دي نبتة للزينة ما تتاكلش. إيه عاد شكون يعرف؟ قول يا شولي ما بقاش عندكم طرف فقاعة؟ قدو كان تحب يجيب لك السطل. أصرتم ما تجاوب السطل؟ نرجع لكم. يا أخي الطفلة هبطت؟ فين هبطت؟ ليش مشيت؟ ليه؟ هاي نستنيوها شوية. يا حويجة ما سماش. ملا قلي هربت، دخلت الغابة. رجل الراي لازم مفصول. قولي الكهرباء اللي عرضتنا واحنا داخلين مش مرسيدس بيبا؟ لا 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 405 هذيك اخت هذيا الصغيرة. اسمع دور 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 خلينا نحطوا عليها كيف. ابي نحطوا على هذيك بهذيا وسبيك بباطي ولا يتعاونوا ولا وين؟ اسمع واسكت دور بشوي حتى نلقى دور الساعة نوسع شوي بشوي. ايوه بسرعة بسرعة فيك. عجيب الغاية مش يرباني ما فهمتش وقتي لكن نفس الوقت. شافوها ولا لا؟ قول يا عيشولي انا الغابة ما نعرفهاش، جي معايا لوجه على الطفلة. ما نخليش راسي وحاجة. سبحان الله. وين نمشي؟ اقعد هون انت تو نجيب. شيخي شيخي يا زين شيخي جريني. نتلهى بيك ولا نتلهى بنت الناس؟ بيه بيه كله منك، ولا شو جايبنا احنا لهالخلال مخلي. بلادنا مش خلال مخلي. اسكت عليا انت، تلهى تبارك الله نتاعك هذيك. مش تبارك الله، سبحان الخلاق. كله مني، ماني نعرفك انت، كل ما تصير حاجة توحلها فيا انا. لا محسوب، مش نكذب عليك. ها يا اخي قداش من طفله جبناهم وانت اللي هججتهم. بصياحك وعياطك وزياطك. يا اخي تحتاج الطفلة انت، تخدم انت، ماك النهار كله وانت من دار لدار ولا شاده التليفون قر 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 قر. لا ياسر توا عجبك، بنت الناس ضايعة في وسط الغابة واحنا هوني حايرين. هيك باش تحلني في قضية راك، لو كان ياكلها ذيب ولا تاكلها هايشه شكون يعرف، راهي ترصيلي انا في الحبس. بيبي اتهنى هكاك ما ياكلهاش، مستنسين ويعرفوا بعضهم. يعرفوا بعضهم والله. تون لو ضربت الناس. اتفضل وين اتحاسك؟ وين حورية؟ شكون سيادتك؟ وين الطفلة اللي كانت راكبه هنا؟ هربت انا. هربت؟ احنا ما عملنا لها حتى شيء، قلعتوها من عروقها برك. بوها وامها عطاوهولنا يلا. كنت ضيعتيها يلا. سكتش انت، احنا ما ضيعناهاش، هي اللي هربت وحدها. انتوما اللي هزيتوها من دارها وانتوما سبب هربانها. شنو يلا الكلام المقتل اللي قاعدة تقول فيه؟ بوها وامها سلموه لنا. يسلموكم تلميذه تقرا في قرطاس تهزوها ويا ناس ما كان باس. يا عجبي كل واحد وظروفه، فيه شي حاجة. سيبت انت اليوم؟ ظروف الناس للي عمرها ما تخلخل فاس وتقتل حساس. هاو الضرب الصحيح ابو قلب. يا عجبتش توا ولا ناسي احنا اللي غالطين. كلامنا ما حبيتش تفهمه وكلامنا تحب له فهامه. نقول لك اللي حورية عمرها 12 سنة، ما عندكمش الحق باش تخدموها. يا ساق ممنوع ديفاندي. وقعدتك انت هنا في الساق وهي في قلب الغابة، تبين فقع قلبك وتلج حنانتك. قل نعم يا نساتي، منين جابت؟ جابت من هنا. باهي باقي انت تنخبط عليك. وانت نعم. هاي نقولوا لخوها كمال يجي معانا ونعموا باباه. هاي نعلموا. وين ماشي؟ وين ماشي؟ هاي سامحيني. سبحان الله، قبيلك قلت له يجي معايا قال لا. سبحان الخلاق في خلقه. حليل على بناتي وين مشيت؟ حليل على بناتي وين راحت؟ وين راحت؟ ما تخافيش ما تخافيش، دخلت الغابة راهي جاية في الثنية تو. قولي لي وين عم علي؟ ها هو الداخل. عم علي، عم علي. نعم. أي مشينا على الحارة. إن شاء الله ما وقعنا شيء. أنا نظن اللي صعيب ياسر تبقى سعيدة في أظلامها. جيتوهاش؟ لا. بس ادخل المركز. ما نسيتها شيء، تو غدا تروح. يطلع النهار ونشوف، في الليل ما نقدروا نعملوا شيء. مين في خبر عمي هاد؟ وقعد اسكت اطفل، اسكت يزيد من الزعل. تبقى على خير. تصبح على خير. شنو يا اخي انا نجم نحل الباب وحدي. نسيت اللي ساقي تكسرت في جرتك. لا توا باش تعرف ولا لا؟ زايد الحديث. لا زايد لا ناقص. انا حديثي اليوم ماهوش عاجبك، ساقي تكسرت، لو كان ما حشمتش راك خليتني في الغابة وحدي وهربت. يا بنتي يابا راني مزروب، عندي تليفون حب نعمله لاولادي في تونس راهم متحيرين عليا. كله منك، ولا فما حد طلب منك باش تقعد؟ يا اخي شدوك بالسيف، حبسوك. نعم يلا بنت الناس تحب نخليها تضيع ما بين ايدينا ونروح لتونس نقعد قلبي متهني. لا لا هذا الكلام ولا بلاش. الحق الحق انا ما سمعت حتى حد طلب منك باش تبيت الليلة. كان شافوني بدلت اتجاه وشديت طريق تونس راهم قالوا لي اجابات عندنا ضيف، اما انا لا ما خليهمش الفرصة، فهمت روحي وحدي. انت باش تهبط وتجي معايا ولا لا؟ تحب تخليني نبيتوني وحدي ونزيد نكمل نحل باب وحدي؟ باهي هاني حبيبتي كده. تفضل احسن. يا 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 كان عدينا شهر العسل هوني خيرة وانت هزتني تدراويني في سويسرا. هو نرمي خنجر في قلبي ولا نبرد القايلة؟ خلي النهار يطلع. كلمتي باش تجي معايا لوتيل ولا تقعدوني وحدك؟ باش اجا قرب لي هوني خلتك على كتفك. خليني نسكت خير. اي هيا نعيمة قدمي. هيا دري هاي. علاش تحطي اللفت في المرقة؟ دزو قدام اختك ولا اعطيه لبايك. اللفت نحبه ناي مش طايب، نا نحبه في الكسكس. باه كلوا وانتم ساكتين لا تغصوا. غدا باش تنشط حلفت لتوريسك. بس خير بابا. كيف مشي الوضع؟ ما عندك؟ لا الليل طاح والغار انفرد هيك. عاد حرس مشينا ما قصروش، خرجوا معانا داروا. فلا غدا ما نقدر. ويستاهلك الذئب. حرية بنية ذكية وخدامة. تعبت ياسر ما تستاهلش. شربت عسل؟ لا فمي مر وحق نسكر. انا اختي صاحبي. ركزوا طلعتك. شهر أخير بنتي، شهر أخير. الريق نتاعي يسيح. كان قالوا لي باش تبيتوني راني ما صدقتش. حتى مدام، حتى ما تجيش تفرمت. عندك تاي؟ أي نعم. جيب لي قهوة. حاضر. أنا جيب لي طنجية من غير سكر. لا باس بك. خليني نبرد أعصابي. أنا توا مانيش فاهمة البنية علاش هربت. توا فما واحد هو يهرب من خيره. كل واحد كيفاش يراه الخير يا لا رفيعة. أنا كان نقعد 1000 سنة ما نفهمك فيه. توا أنا نقول لك فما واحد يهرب من خير وأنت تقول لي درا شنو؟ شنو؟ نعاودوها العركة؟ البنية هربت. ما تحبش تخدم لا أكثر ولا أقل، صغيرة وتحب تواصل تعليمها. أنا والله كي جيت في بقعتها نعمل كيف. إيه ملكيتك الويل جاي معايا ومتعب روحك. وتجي تمد لك السمسار مكبوب السعد هذيك في الفلوس. ها علاش تحب تغسلني؟ تحب تقتلني بالحمصه؟ انا ما كنت انت اللي شديت ما سيبت. انا اقول لك خلينا نشوفوا مراة كبيرة بعقلها، ها تهنينا وتكون عن طريق مكتب الشغل، على الاقل يبدا كل شيء مضمون، كل شيء واضح. وانت لا تحب على بنيه صغيرة باش تربيها تربيه طيبك. ما تحبني نحل دار انا في محلي وكونتراكوات وضمان اجتماعي وشوية عزيزه بلا يخليني ساكت خيره. مثال كان عندك كلام اخر تحب تجرحني بيه قولهولي. انا نجم حاجة انا ولا انت اللي خليني ساكت؟ هاك باش تطلع لي الدم من راسي، ما عادش تقول لي خليني ساكت احسن. نتكلم علاش ساكت؟ وطي صوتك، وطي صوتك قدام الناس. ما نوطيش، يعجبكش تو الطفلة هربت وهو بهدلني بحالتي. انا بهدلت بحالتك، خليني ساكت احسن. خليني باش نسرج حوايجي، ما عادش تقول لي خليني ساكت احسن. نطلع نرقد احسن، ما كانش تو ما كانش شنو؟ خليني ساكت احسن. قد قلت لك انا نبدلوش. سهرة عائلية. اقري في قلبك عايش بنيتي. خليها تقرا على روحها. اقري يا طفل. خمك مريض يا راجل، نغلي لك شوية شيح. كمال قال لي اللي يخطو خويا هزاه. وين؟ هزاه جماعة في كهرباء تونس والقراي. بابا عملي كيف ما كنت تعمل. بابا تهزني معاك غدوة؟ وين؟ باش نصحح معاك الحلوف من الموت. أباي نمشي معاك غدوة نحاحي على الحلوف. تهزني معاك غدوة نحاحي معاك الحلوف. نمشي معاك غدوة نحاحي على الحلوف. اللي فات مات، الله يرحمه وليد، الله يرحمه. زوجتي العزيزة نبيهة، تمر الأيام والسنوات وأنت ترفضين اللحاق بي في باريس. إن تشبثك بالبلد وإن كنت أتفهمه، فإني لا أفهم رفضك الإنجاب مني ما دمت في الغربة. تعلمين أني وإن وعدتك بالعودة إلى تونس عند زواجنا كنت صادقا. إن مصالحي تمنعني من ذلك ولمدة طويلة. لا تتحرج، فأنا مسامحك إن شئت الفراق على الرضا والصلح، فتلك مشيئة الله. والسلام من كاتب الجواب، زوجك إبراهيم. ساعة هما شادين تليفون. شنو تسكر تاعك؟ باش نموت بسيقي. يا اخي مشكلتك وعاد سلمنا. يا اخي انا ما عندي ما نعمل باش نقعد ليه باليمين وباليسار. سيقي سيقي سيقي. اي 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 اي. شفت ريتي لك خطفت لي من الضربة الاولى. شفت قد عندي نسهر. الو لاباس؟ اي اي انا الليلة مانيش مروحي. اي بيتين هوني ما سيبوك عاد احكم هكا. الو الو سي الشباب، شو معناها ساعة كاملة وانا نتلفن لكم والخط مشغول؟ بس عادتكم هي شدوا التليفون ما تسيبوه. وش انت؟ شكون مني؟ اختي اتعدي يا رجال. شو معناها علقت وخرجت؟ توا تخرج في هالليل؟ ايه لا لا كل حال انا غدوه ماني مروح وتو نتفاهم تو نتفاهم. حلو ياسر تطلع لي امها. اولادك كبروا ما عادش تتحير عليهم توا. عزيزتي انت توا يلزمك تتحير عليا انا مش هكا. الليلة مش باش يجيني النوم. عليه عزيزي ما باش يجيك النوم؟ توا بنتك كبرت هاي تلقاها مشات لدار صاحبتها ولا حاجة. ما بدكش تحير لي روحك يا عاد. انا مش متحير على بنتي، انا متحير على بنت الناس. حورية مسكينه هذيك دخلت الغابة الله اعلم مش باش يصير فيها، وانا ترسيلي في بحث. خليني ساكت خير. نعرفك هنا يا ولد الحلوف. اخرج كانك ولد امك. انا جملتك ما نسيتكش وما ننساكش. هيا ضربة واحدة الساقور ماضي ما نوجعكش. ضربة واحدة خير لك من 20 كرتوشة رصاص حب تفاح يخرج يزوي يهز لحم كسوف يتطاير مع ريح الجبالي. هيا خايف من الموت؟ حار عليك، حتى وليدي كانت حارة عليه. عندك يا ولاد؟ اتكلم. عندك يا ولاد؟ ده كانوا عندي 3 وخذيت لي واحد منهم. هيا ليه دي روح. عيب يا بنت الناس. أضل قلبك وهي ما حبش يتقلع من قلبي. الله يرحم. قلبي جاي لي باش نقتله ونتهنى. روح روح. سيا خايتك حتى الكياس. فرغ القفة، اعطيها الطاجين والكانون وهز القفة معاك باش تجيب فيها الصبيع. بابا تتعدى ونكمل معك. كان حبست عليك روحي، سمعتي؟ ما تستنينيش. لا نلم الفقاع ونباع ليلتين ونروح عند حفاظة. صحيح، رد بالك على اخيك. صار. زعما وين عندها تمشي؟ راكم كلها مرجلين. حاضرين. صادق. هاي كرابين يا سيدي، هاو البيتار مجيد، هاو البيتار هادي. نعم. هالشقور هذا خير يا سيدي. امشوا اثنين اثنين وشدوا الاليني. راكم كل حاضرين. سرجان جماعتك حاضرين. توكلوا على ربي. ها هاي ها هاي ها هاي ها هاي. اسمع، تحبش تخدم على روحك؟ ما فهمتكش. قلت لك تحبش تخدم عندي في الدار؟ راني نقرا ونخدم مانيش قاعد. ربي ينجحك بنيتي. شربتك هنا يا ولد الحلوف، شميت ريحتك. اخرج خلي ياكلك الحامي يا ولد الحلوف، اخرج. هاي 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 هاي. ما أجمل الحياة في ريفنا الوديع، الأشجار عالية مخضرة طول العام، العصافير تزقزق طول العام، طنين النحل طول العام. La grenouille a froid aux pieds et tricote des chaussettes. Demain, elle n'aura pas froid. Avec ma bouche, je prononce I et je dis merci. سلتوا يا عمار، سلتوا يا عمار، سلتوا. درتي حلو، قلبي برد يا عمار. الله يرحمك يا سليمان وليدي. الساد يا ترجان يا محمد، اجروني اجروني لهذه مجروحة، اجروني. زعما وين عندها تمشي؟ ما تكونش رجعت لدارهم؟ لا ما نظنش ترجع. هي وليك انت زعما ما تمشيش؟ ما نعرف. يعطيني بدله ما عادش عندي اقل. البارح كمال وحوريه خلاني ورقة باش نوصلها لك، نسيتها مشى من بالي بالكل. ورقة؟ اي ورقة. هاتها ترى. ما ندريش وين حطيتها، ما ندريش. بشوية ساعة. وين حطيتها وين حطيتها؟ الكميونة المسكونة دي باش تهبلني هنا، باش تدوخني. ما تعرفتش فيها الورقة؟ أمانة ما مسيتهاش. تتزوج شكون يعرف؟ حتى لو كان حليتها مش نعرف اش وسطها، على خاطر هنايا الراس نتاعي هذايا متصدد، هذاك علاش هنايا ديما ملكبته في بشكير. بشكير؟ شنو اللي قال بشكير؟ يعطيني بقلة ما عادش عندي أقل، الورقة مخملها تحت البشكير ونسيتها. ها هي الورقة. أي بسرعة ركبت. ما أجمل الحياة في ريفنا الوديع، الأشجار عالية مخضرة طول العام، العصافير تزقزق طول العام. خليني عندك يا سيدي، نحب نكمل قراءتي يا سيدي. ما تخافيش، قراءتك تكمليها. هكا تفزعيني عليك؟ ها؟ وش هي هذا؟ جيت في الغابة يا سيدي. هاتي. هتجي معايا؟ هاي. سبحان الله، الكمينة المسكونة مش تهبلني.